برني خلص حياتي، انت روق. طيب روق خلص. يخرب بيته. هيك بده يسمن لك بدنك يعني. عجب. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، شو هذا؟ هذا راس. راس شو هذا؟ انت قلت بدك راس. راس حي يلدغك لدغ. ايش عويناتك؟ Double Fax؟ على المهيبان بتنلبس. Double Fax. طيب يلا. منيح هلا ما تعيطي. اشلحي جاي. Okay. قرب الفونس، الفونس ليك ليك عامل هيك، ما عم بفهم ليه. تعبت مسيو لبيب. تعبت؟ تعبت يا حمار، حلك تتعب. ما بطل حمار مسيو لبيب. طيب يلا. مروان وحياة امي شايفك عم تضحك، والله العظيم شايفك، لو ما هيك ما ضحكت، صاروا اسنانك لهون. قرب الفونس. ليك كيف ماشي؟ ايه قرب الفونس. هلا لبستني. طيب عاد صيد غنى ولا صيد لأمي والله بقتلكم. لا بنزل فيكم كلكم. يا مروان يا مجنون. شو حلو. Thank you. على كل حال كثير مهضومة انت وقمر. ما بيأثر معهم غصب عني. بتعرفي اني كثير حلوة، يعني حقهم يزنخوا عليك. وين؟ بالبراد عباس. بالبراد؟ صباح الخير عباس. الله اكبر، خلص دقيقة. لك هياني بالمطبخ، وينك؟ شو على التدخيتي قاعد؟ لا لا هون بالبراد. وين؟ بالبراد، بالبراد عباس. بأي براد؟ بالبراد. كيفك عباس؟ بين ضحكان عادل، عم بفتح الباب وضحكان. طب عم بعمل صبحي، ما في الواحد يعمل صبحي. تفوت تشرب قهوة؟ ما بيساعنا، بيساعنا ها؟ بتعرف شو، خلص فوت انت اقعد هون، انا بقعد بالثلاجة. عم بيقلبك على الثلاجة طالع. بعدها ادفى من برا ولا سكر سكر الزنزانة. سكر سكر ايه اخ. سكر سكر. اح اح اندفس اح. مغورة. أنا بدها بوسة. أكيد كمان أنت المجوز ما بتطيق حماتك، لحتى تقضي عليها فيك تعزمها، تعمل لها وليمة viande avariée وبطعميها وبتجيب بتجيبها قتلها للمعطرة. هلا صار فيك تاكل شقفة صغيرة من اللحمة الفيستة. لحظة، في سيارة طالعة. ليك منا صباط، ليك الاصبع الادماني صار عم تقطع من برا تضحك. لو في منه اكبر شوي كمان دواليب وعم جزر انا وعباس. شو هيك؟ تعي روحي، ولا بحبك، لا ولا ما بحبك، لا ارجعي لي، لا ولا ما ارجعي لي، لا عادي. عنجو بدك ترجعي لي، يعني لازم ترجعي لي. لا ما حرجع لك عادي. كمان حديثك لطيف. يا محلى ابو عبدو يا. لك حجم عرفنا يا زلمة. عرفنا. مظبوطة؟ بيقرف هو، بيقرف هو. حجوز عرفنا. طيب يا قلبي قلبي شو في؟ مروان، والله مروان عم بضحك يا زلمة.